بهاجر ليبيان نابرا زيغاتات ليبيان زيقنا اينبران زيغاتات ليبيا ناي تمرتي حكمنا ماين مبرهاتن زبال كفليت اي فلتو نيروم ناي مرعوم وصاي ناي قلعه معبين زعمسلون وصاتاتون منغستوم يشفن نيروم كوتاس زيغاتات ليبيا نبزحات افريكاويان حلم زخونه كاب حد هاجرات اوروباون زحشه نابرا ينبرو نيروم معرباويان زمرحون زمولون عمد سعيبوغن معمر غادافي كاب سلطانو تعالهم بقفع مقتالو سعيبوون وعزو قلقلت ليبيا أهدو لجمرام انهو دما اتي كلو متشوت سيترف سلاموون حريموا للعلي 14 عمتات بستفلالي عطوات تحمس سلام أبزح الساعات زيغاتات ليبيا حدش جرى سلام بتسفا كتصبيو جميرهم اللوم ازي حدش تسفا سلام كمعدو زقبرم دما ودي مأمر غادافي زخونا سيف الإسلاميوم سيف الإسلام قدمي شوعتا عمتات أبيلو أبوليتيكا ليبيا نقوح تساتفو خقبر كوا جميرون تنبرا معرابيان هاجرات بزوادة دقو وفرقن أب علم لخبيت فرد كاريبو تفردو أب بيت محيرون أب كالوت هاجرات تسديتون كتسان نحتا قديد يوم أب زحز وانقن ناب هاجرو هاجر ليبيا تمالي سولوم اللي تعطوقات قجلس تخافلو هاجرو ناب حدا كم زمتصقال زاتي خوينو حبيت عدن مرحت غوسانو وندغافوم انا قلصو لي يركبوم البريزيدنت نبر هاجر ليبيا مؤامر غادافي قاتلوم اتا هاجر منغست البان استبتاتنتن كتخون دحر مغبار افت اتا هاجر بزي كلكالي زمتاز نبرا بعرباوين هاجرات سيف الاسلام زحزو علامان زرخبو هزباو دغافن ابكالي وطري شمميون يركب سيف الاسلام قدم حد ور حبيلو نبريزيدنتاو غوسغاس لعل 50 مليون يورو كاب ولادي ابو مؤامر غادافي بكاش استقبله نبريزيدنت نبر هاجر فرنسا نيكولاس ساركوزي كسيسو 5 عمت كفردو كم زغبره زذكريوم سلام كما يتخونو كبراتن فتواتن تخاتلتي ازي چانال ابناي لومي مسانادونا زعباتي ولاد نبر بريزيدنت هاجر ليبيا مؤامر غادافي زغونه ينا بحزيو معرباوين مرحتي اب كرومتم زاتيو بأنصارو زيغاتات ليبيا بعبي تسفا استقبلوا سيف الإسلامن واناوي كونتات هاجر ليبيان زدسس مدب حيزلكم ماتي اللغوم نزي چانال حدش تسخونكم سبسكرايب كتقبرون دا تلابو خدما سناي من كتتالكو خانلكم يمنام اب منغستي البانتن حدهداو كيناتن تحيلا زلا هاجر ليبيا البريزيدنت نبر مؤامر غادافي منفاق اقواريصا ايتفلطن حزون انتخونه بحجز معرباوين هاجرات بستعطقون زتخفافلون زيغاتاتا اب حنفشفش تركب زيغاتات ليبيا بسنوع صبصاب معرباوين ميدياتات تتاليلوم ان هاجر امريكا زعطقوم عطوات دغيفومن مؤامر غادافي مقتالوم كساب زحز اوان ابطعسا يركبوم ابطعسا زلو نتوم عطوات دغيفوم هاجرم زفرسو زيغاتات ليبيا بولاد مؤامر غادافي زخونه سيف الاسلام ملاش كرخبو زتا تصفو يمسلوم سيف الاسلام ون صعنتون محنقون معرباوين هاجرات تتصاويرو ناب هاجرو تمليسو ناب بوليتيكاو منقسقاس هاجرو تتصنبيرولوم عبيتي ميدياتات افريكان ماخلاي مبراقن دما سق زبله جن دما علاما زلو كبير سبنا بلا يقلصو اللوام نابوتون مملاس يهندد كم زلون انا قلص ايركبام دحري مؤامر غادافي حجز معرباوين هاجرات مقتالون ولادون بزغطما ماسرتن محايرون قداي ليبياز تودأ مسيلو صانيح يوم حزقن سيف الاسلام معرباوين بزي تصبيو عرس متأممان اغومبيسو زي خونس كسادوغنيعو ولعل هزباو دغاف تعجبو ناتين مننتين زخونه قداي تمليس لخو كبل تسميع لهم هاجر ليبيا نلعلي 10 عامتات اب كبيد زي مرغغا تركب منغستات بصحي فتنت صقايرلا نرجع منغست زي تعدلت كاب تخون ون 14 عامات اقتيرالام اتوم ديمقراسي كنسفن يلوم نغادافي زعلي معرباوين ون هفته هاجر بقطرو ام مزمات توافيرم يركبوم اب كمزي زبل اوان يمبار لبيوان حدش قد زرعايون بعابي تسفا زتقبلون بخلت شحن 10 اقواصاصرا فرنجي نفس وكف اتاو زيغاتات ليبيا 11,600 أمريكا دولار زنبرن تتخون
ዝተመሃረ ሓይሊ ሰባውን 87 ሚእታዊ በጽሕ ነይሩ እዩ። ኮታስ ብብዙሕ መዳያት ካብ ኣፍሪካ ዝሓሸት ሃገር ዝነበረት እንትትኸውን ብ2011 ኣቆጻጽራ ፈረንጂ ጋዳፊ ብዕልዋ ኣብ ዝተኣለየሉ እዋን እውን ልዕሊ 150 ቢልዮን ናይ ኣሜሪካ ዶላር ክዙን ናይ ወጻኢ ሸርፊ ነይርዋ እዩ። ሕዚ ግን እዚ ኩሉ ጠፊኡ መሰረተ ልምዓት ዓንዩን ኣብ ከቢድ ኢኮኖምያዊ ቀውሲ ትርከብ። ነዚ እዩ እውን ኣብ ጣዕሳ ዝርከቡ ዜጋታት ሊብያ ብናይ ባዕልና መንገዲ ሃገርና ንህነፅ ኢሉ ንዝመፀ ሰይፍ አልእስላም ብታሕጓስ ዝተቐበልዎም። ሰይፍ አልእስላም ዝዛረብ ዘሎ ብዛዕባ ፖሊስ ኣይኮነን። ንሱ ጣዕሳን ሕራንን ህዝቡ ናብ ተስፋ ዝቐየረ ቅዋም ሒዞሎም። ምውዳቕን ሞትን ማዕመር ጋዳፊ ናይ ጭቆናን ምልክን መወዳእታ ወይስ ናይ ዝምታን ብዝበዛን ሃፍቲ ሃገር መጀመርያ ዝብል ግን ኣብዚ እዋን ዜጋታት ሊብያ ግልጽ ኮይኖሎም። ምውዳቕ ማዕመር ጋዳፊ ስዒቡ ኢኮኖሚ ሊብያ ብ50.3 ክቕንስ ክኢሉ እዩ። እዚ ድማ ኣብ ታሪኽ ዓለም ካብ ዝተመዝገቡ ዓበይቲ ኢኮኖምያዊ ውድቀታት እቲ ሓደ እዩ። ብ2024 ጠቕላላ ኣታዊ ዜጋታት ሊብያ 65 ሚእታዊ ጥራይ መንባሩ እውን ናይቲ ዓብዪ ውድቀት መርአይ እዩ። ሰይፍ አልእስላም ካብ መወዳእታ 2024 ጀሚሩ ኣብ ዝተፈላለዩ ስብሰባታትን ዓበይቲ ዓድን ሽማግለታትን ሓዊሱ ምስ መራሕቲ ጎሳ ምይይጥ እንዳካየደ ዝጸንሐ ኮይኑ ኣብ ዘመነ ሙአመር ጋዳፊ ሰበስልጣናት እቲ ሃገር ምስ ዝነበሩ ኣካላት እውን ሚስጥራዊ ስብሰባታት ኣካይዱ እዩ። ብዙሓት መልእኽትታት ሰይፍ አልእስላም ብሓድነት ላዕላውነትን ፓን ኣፍሪካን ዝተቓነዩ እዮም። ኩሉ ከም ዝፈልጦ ውርሲ ጋዳፊ ዓርስኻ ምኽኣልን ብባዕልኻ ምዕባይን እዩ። ሙአመር ጋዳፊ ብናይ ፓን ኣፍሪካኒዝም ድልየቱን ባህጉን ዝልለ ኣብ ምስረታ ሕብረት ኣፍሪካ ዓብዪ እጃም ዘወፈየ መራሒ እዩ ነይሩ። ኣፍሪካ ፎር ኣፍሪካንስ ብዝብል መልእኽቱ ድማ ብብዙሓት ሰዓብትን ደገፍትን ሓንትን ሕብርትን ኣፍሪካ ይዝክርዎም። ፕሬዚደንት ሃገረ ቡርኪና ፋሶ ካፒቴን ኢብራሂም ትራውረ ኣብ ዝገብሮም ብርክት ዝበሉ ናይ መድረኽ መግለጽታት እውን ስም ሙአመር ጋዳፊ ብተደጋጋሚ ክጽውዕ ይስማዕ እዩ። ሰይፍ አልእስላም እውን ራእይ ወላዲ ኣቦኡ ሰኒቑ ምስ ጥምረት ሃገራት ሳሕል ማለት እውን ሃገረ ቡርኪና ፋሶ ማልን ኒጀርን ዝገብሮ ምትእስሳር ግና ብሕዚኡ ትኩረት ዝስሕብ ኮይኖሎም። ሰይፍ አልእስላም ኣሰረዘን ካብ መግዛእቲ ምዕራባውያን ሃገራት ሓራ ዝወፃ ሃገራት ከምዚ ስዕብ ድማ ትፅቢት ይግበር። ሰይፍ አልእስላም ብ2011 ዝተኻየደ ዓመፅ ስዒቡ ካብ ዓለም ለኸ ቤት ፍርዲ ተኸሲሱ ብሕሶት ተፈሪዱሉ እዩ። ብተመሳሳሊ ብ2015 ብናይ ሃገረ ሊብያ ላዕለዋይ ቤት ፍርዲ ሞት ተፈሪዱሉ ምንባሩ እውን ዝዝከር እዩ። ሕዚ ግን እዚ ኩሉ ሓሊፉ ዓደቦኡ ከቐንዕ ዳግም ናብ ፖለቲካዊ ቃልሲ ሃገሩ ተጸምቢሮሎም። ሕራይ እምበር ክቡራትን ፍትዋትን ተኸታተልቲ እዚ ቻናል ንናይ ሎሚ መሰናዶና ሒዝናልኩም ዝመጻና መደብ ነዚ ይመስል ነይሩ። ንምክትታልኩም ኣዚና ኢና ነመስግን። ሰሰናይ ንዓኹም።